بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبنا، موضوعنا اليوم حول أهم الأعشاب لعلاج الكحة أو السعال الجاف. هناك العديد من الأعشاب الهامة لعلاج السعال الجاف والتخلص منه. نستعرض الآن أهم هذه الأعشاب التي لا غنى عنها في كل بيت. الليمون والعسل لعلاج الكحة. إن خلط الليمون والعسل يعتبر علاج فعال جدا للتخلص من الكحة، حيث يعمل الخليط على التخلص من الفيروسات المسببة للكحة، ويعمل على تطهير المجرى التنفسي، كما يعمل على تقوية مناعة الجسم ومقاومته للفيروسات المختلفة. أيضا زيت السمسم أو الطحينة، السمسم المطحون، وذلك بتناول ملعقة صغيرة كلما دعت الضرورة لتخفيف السعال الجاف. ودائما وأبدا الحمد لله على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وإلى اللقاء مع معلومة صحية جديدة.